وفي أولى تجاربه الكتابية الغنائية تعامل الشاب اللبناني هيثم المصري مع الفنانة اللبنانية شابة نور بأغنية حدك أنا، وهي أغنية لبنانية رومانسية أطلقت مؤخرا عبر موقع يوتيوب على طريقة الليريك فيديو. حدك أنا من كلمات هيثم المصري، ألحان حسام المغربي، وتوزيع وتسجيل المبدع عمر صباغ. وقد وصفها رواد مواقع التواصل الاجتماعي بالأغنية الراقية والحالمة البعيدة عن التكرار والابتذال، وحققت الأغنية نسبة استماع مميزة، كما من المتوقع إطلاقها عبر منصات رقمية مختلفة والأسواق العربية قريباً. مليون حب بينطفي وميت هنا، كم حرف مات وما صفي إلا